قال له هو على اساس راح مفكر هاي اشياء الملذات يعني. رايح لاوروبا. فقال له انت من وين يجي وليد عنك اسم؟ اي شخصي اي عرفن. فقال له انت شنو جنسيتك؟ قال له اسرائيلي. قال له شنو؟ قال له اسرائيلي. باوع ما حد يعرفه. قال له اسرائيلي يعني الك بالمخدرات. قال له لا ما عندي، يعني ما الي بالمخدرات. قال له اسرائيلي كا الك بالمشروب. ما استخدم. قال له عوفهن كلهن، يعني الك شغله بالنسوان. قال له نو هم ما عندي شغله بالنسوان. قال له شنو انت كافر على الفارغ؟